تم تحرير حي الخضراء اليوم ان شاء الله، وهذا حي الجزيرة هذا ظهرنا، وتم تحريره احنا والجيش العراقي الباسل. ما عندهم مقاومة، قناص بالبداية كان مفخخات اكو هاونات، بس هم مهزومين ان شاء الله.